السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحه جيده. هي الاساس اللي كنطلبوه في الساعه هذه واللي في هذه الظروف الحاليه. غلطت عليكم واحد شويه، انما راكم عارفين الحاله الوبائيه شنو دارت في جميع الصناعيات الان، ولكن الحمد لله على كل حال. اولا كنشكركم على التعاليق ديالكم الجميله وعلى التشجيعات ديالكم، وهذا كيدل على الاهتمام ديالكم بهذا المجال، وشكرا جزيلا للجميع. كاع اللي كيحطوا لنا دي كومونتير زوينين، وكاع اللي يدخلوا عندنا، والجداد والقدام، كنشكركم جزيل الشكر. اليوم معنا ان شاء الله عندنا واحد القفطان، حالة مستعجلة هي شي شوية، ولكن شي سيدة فرنسا وبغات تسكتو لها لا مامون ديالها. عندنا هاد القفطان كما كتشوفوا هاد التصويرة انا رسمتو. غادي نديرو ليجيرمون كولوفيسي، وغادي ليجيرمون اوسي حتى في العرض، فيه افتتاحات في الجناب، الكول كما قلت لكم طالع كميمات سامبل. وغادي نستعملو ان شاء الله هاد الزفيفه هادي، يعني كانت شحال هادي وهي عجباتها، غتكون بهاد الطفاير هادي وشناب. غادي تخدم بالسقلي ديال النحاسي. غادي نوريكم شنو فيه باش تفهموني علاش تنهضر، حيت فيه هاد الوريضات هادو بهاد لا كولور نيت اللي هو النحاسي. طبعا غادي يجيو في الصدر. اذا احنا طوينا الثوب كالعاده على ظهرو، وكنشدو كناخدو بعين الاعتبار اهم شيء هي هاد الوردات يكونوا مقابلين، يعني كتحاولي بالمليمتر سو كيف كنستعملو الفنايت باش نشدوهم، وفي نفس الوقت كنخليو هاد الحاشيه ديالنا اللي راكم كتعرفوا عاده كما كتعرفوا كنا كنبداو اما يعني من الوسط من هنا باش يخرج لنا الايبازي، باش كنستعملو الجهه الاخرى كيكون عندنا يعني لارشمون ديال اننا فين نخدمو. انما دابا هذا كيحكم علينا حيت الزواقه خصها تكون في الصدر، كيف خصنا نبداو ضروري من هاد الجهه هادي ماشي من الوسط. على بركه الله وغادي نبداو في العمل. الوغ عندها 39 في الكتاب، 24 يعني حيت جبت لي السيده غير القفطان ديالها باش غادي نخدمو عليه. من عادة كندير طوغ دو طاي كما كتعرفوا، وكيتقسم على 4 شحال كيعطينا ربع. هذه جبت لي ربع مباشرة حيت شي حد اللي شدها العمر. الوغ عندها 24 كنضربوها في 4 باش كتعطينا العدد. الوغ دابا كنخدمو على 24 طبعا، حيت عادة فاش نديرو طوغ دو طاي الدورة كاملة كتقسم على 4 كتعطينا ربع. هذه ديجا جابت ربع مباشرة، اذا غنعتمدو على ربع اللي قالت لنا. طوغ دي هونش عندها 26. اذا هذه لا باز اللي غادي نخدمو عليها، اللي هي 26 هي اللي خصها تكون عندنا يعني في الدوره ديال لي هونش. هي اكبر حجم يعني كيكون في الانسان طبعا كنشوفوه هو اللي كنعتمدو عليه. وغادي نبداو من الكتاف كالعاده. غادي نحاول نطلع شويه على هاد الزواقه هادي باش غادي نخلي الثوب اللي غادي نخرج منه داك لو كولوفيسي اللي غادي يكون طالع ليجيرمون من الثوب ديالو نيت مباشره. الوغ كنجي كنخلي تقريبا الثوب كما كتشوفوا عندنا هنايا الزواقه بينها وبين راس ديال الثوب تقريبا عندنا شي 18 سنتيمتر. انا محتاجه ان تبقى ليا على الاقل واحد 5 سنتيم للكتف زائد 2 خياطه. اذا غادي نخليوها هي 7. اذا غادي نبداو من هنا باش يشيط لنا هاد الطريف اللي غادي نخرج منه الكولوفيسي. كما قلنا عندها الكتاف 39 كتقسم على 2. الكتاف دائما كيتقسموا على 2. اذا كتجينا هي 19 ونص. طبعا كنديرو 19 ونص ديالنا زائد الخياطه، وكنهبطو
3 سنتيم ديال الكتاف. كنجيو العنق كنخليو 8 سنتيم. الحاشيه ما كنحسبوهاش، هذيك تحيد كتدخل في الخياطه. خلي 8 سنتيم اللي هي هذه، وكنديرو هاد السطر هذا اللي هو هذا. تنجيو لهنايا كتشوفوا الكل شحال غادي نديرو فيه. تقريبا عندها 17 سنتيمتر باش يجيها شويه ديكولتي. تنحسبوا داك 17 من هنا من هذا الجنب هذا، وكندير نقطه كنعلمها، وكنمشي لهنا فين حطيت الدوره ديال العنق، كنسطر بهذه الطريقه هذه. اذا ها الفي عندنا هنايا. من هاد الفي كندخل ب6 ديال السنتيمتر، حيت الهدف عندي انا يبقى لي 4 ديال السنتيم. اذا مع الخياطه اللي غادي نخيطهم لهنا وغنخيطهم لهنا كتبقى لنا 4 سنتيم. اذا غادي نحطو 6 سنتيمتر باش غادي نخرج واحد لو بتي كول اوفيسي. وكنسطر بهاد الطريقه هادي، وكنجي لهنا وكنطلع بداك 8 سنتيمتر اللي غادي تجينا في الدوره ديال العنق، وكنزيد عليها سنتيم واحد اللي كيعطينا هي 9، وكنمشي مع هاد الفي هذا نيشان حتى لهنا وكنسطر. بما اننا هنا قلت لكم 6 سنتيم، اذا خصها تكون حتى هنايا 6 سنتيم. وكندير هاد السطر ديالي هكا بالطريقه هذه. كتلاحظوا انه جا بوانتو هنايا. حنا عندنا الهدف انه يكون دائري، غادي ندخلوا بسنتيم ونص وغادي نديروا بهذه الطريقه. غادي نحيدوا هاد لو بوان هذا اللي عندنا هنايا، اذا كيولي دائري. انا عارفه بالنسبه للمبتدئات شويه صعيب عليهم هذه الطريقه هذه. اذا ما شاء الله الا بديتوا في الفيديوهات الاولين ضروري انا اي موديل دخل الا خصني نشاركو معكم باش تعرفوا كيفاش كيتفصل. وان شاء الله بالتدريج غادي تمشيو للفيديوهات الاولين وتعرفوا لاباز اللي كنديروا في الاول وطريقه العبار، وانتم غاديين فيديو ان شاء الله. الا بغيتوا تستافدوا، اللي بغيتوا تتبعونا كما ينبغي، مرحبا. اذا هذا هو اهم شيء كاين في هذا الموديل هذا، باش كما قلت لكم غادي يبقى لنا هذا الشيء الصدر غادي يجي مباشره مع الدوره هذه. ها هو الا لاحظتوا فين واصل الزواق غادي الطرزه غادي تجينا الصدر مباشره، غادا تقريبا ليجيرمون حتى العنق. وعاد كنرجع ونهبط هنا 24 سنتيمتر كالعاده، باش غادي نشوف الصدر عاوتاني شحال فيه. كما قلنا، وإلا قلت لكم 24 في ربع، اذا غادي نزيدو عليه 2 سنتيمتر من باب الاحتياط مع ديال الخياطه، والسنتيم تيبقى ليجيرمون كنخليوه. اذا 24 غادي نخليو 26 سنتيمتر. وكنديرو هاد الخط عاوتاني اللي كنماركيو به الصدر. نتمنى يكون هادشي واضح والاناره نتمنى تكون باينه. الوغ عاده انا فاش نشوف لا بيرسون مثلا كنهبطو من الكتف، كنشوف لا طاي فين غادي تجيها. عاده كتكون عندنا 44. السيده كما كنقول لكم ماشي قدامي، ماشي انا اللي شديت لها العبار، مالوغوزمون سيده فرنسا. الوغ غادي نحاولوا نقادو على حسب لا طاي شحال كتلبس في لا طاي ديالها. اذا هنا هبطت من هنا لهنا غير 18 سنتيمتر باش ما يجيهاش لا طاي تجيها هابطه عاوتاني على لي مونش. الوغ كنشوف شحال عندها نورمالمون الصدر.
عندنا 26 غادي نقصوا عليه 2 ديال السنتيم وغادي نديرو 24 بما انها غتحزم عليه. كون كانت لا بيرسون قدامنا غادي نعبروا لها حتى الطوق دو طاي وداكشي باش الا كانت غتلبسو يعني بحال الغدو سواغي. هادي دابا غادي تحزم عليه ماشي مشكل، غيكون زايد شويه شي سنتيم ولا جوج سي با غريف. غنروحو كنسطرو كالعاده كنهبطو من هاد النقطه اللي درنا وكنماركيو طوق دو طاي ديالنا هو هذا. الوغ تنهبطو لي هونش، غادي نهبط 18 سنتيمتر حتى 20، يعني نورمالمون 20 سنتيمتر باش نهبطو، غنخليو 20 باش نبقاو غاديين الطريقه اللي درت لكم في الاول باش ما تلفوش. وكنشوف شحال عندها لي هونش. الوغ عندها 4 فيه 26 اذا غنديرو داك 26 ونزيدو عليها 2 ديال السنتيمتر ديال الخياطه. طبعا دو توت فاصون بالنسبه لي هونش الا كنتي غادي ديريه ايفازي راه الا كنتي غادي ديري ايفازي راه ممكن تزيدي فيه شحال ما بغيتي. الوغ 26 زائد 2 سنتيم كتولي لنا 28 وكنستعملو هادشي. اذا باش نديرو هاد الرسوم هذا بالنسبه للمبتدئين المبتدئات. الوغ ما كنقبطش المسطره من الراس ديالها باش ما يجينيش هاد التقويصه هادي، كنقبطها غير هكا باش كتمشي لي مع الدوره نيشان الوسط ديالها تقريبا. نتمنى يكون لاكري باين ليكم. كنساعدو دائما بالفنيتات باش تكونوا ميقنين. الوغ كنجي لهاد لو كوان هذا كالعاده، هذا حيت القدام غادي نطلع بسنتيم ونص فقط. كندير هاد الدور هادي وكنجي للنص ديال هادي كالعاده. عندنا مثلا 24 كما قلنا، غادي نديرو 12 وندخل بسنتيم ونص حتى 2 سنتيم ممكن باش ما كتجيش داك التخنيشه ديال الكم اللي كتجي بعض المرات اللي كتعيب اللبسه كتجي مزيره. كتجي مزيره. كتجي لا ماشي مزيره، العكس كتجي مخنشه شي شويه، كيجي هنايا يعني تحت الباط بحال اللي مجموع، بحال الثوب كيبقى مخنش. الوغ كنديرو هاد الحفره هادي ديالنا، كنشد نيتات كما كنقول لكم سي تري امبورطون. وكنهبطو نشوفو الطول ديالنا دابا، حيت نورمالمون الطول كنشوفوه من الاول، انما حنا كنا كنخدمو هاد بالنسبه لهاد القفطان كنا كنضربو على الزواقه فين غادي تجي بالكول في اللي غادي يخرج لنا. اذا دابا كنخلي 2 ديال السنتيم وكنحسب الطول اللي عندي. عندها 1.60 متر، اذا ها مترو غادي نزيدو عليه 60 سنتيمتر زائد 2 ديال الخياطه هي 62. كما قلت لكم البنات ملي كنهبطوا لي هونش هنايا، وبما اننا هادي غادي تركزوا معايا مزيان وتسمعوا لي الشعور، بما اننا هاد الثوب هذا بديناه من لهنايا من الراس ما بديناش من التحت، وبما انه قفطان اللي فيه 1.5 متر 1.60 متر في الطول، والثوب عندنا هنايا غير كوبون فيه 2.5 متر، يعني ماشي طويل بزاف. نتيقن من العبر لحقاش السيده قالت لي 3 متر، ولكن انا ما كاملاش 3 متر. المهم فيه تقريبا 2 متر و80 ماشي 2 متر ونص.
الوغ خصنا في نفس الوقت نخرجوه ايفازي ليجيرمون، حيت الموديل نيت ما كيحتاجش انه يكون عريض بزاف. كما كتشوفوا فيه فتاحي غيكونوا في الجناب. ملي كيكونوا الفتاحي ما خصناش نديرو كلوش بزاف، حيت ما غاديش يبانوا داك الفتاحي وغيبقاو يتلواو. الوغ تيكون نورمالمون اما صيري هابط بحال كوم اون روب دو سواري، ولا غيكون ليجيرمون ايفازي. اذا هذه بغاتو ليجيرمون ايفازي، وغادي نشوفوا الماكسيموم اللي غادي ندير الثوب. القضيه اللي بغيت نقول لكم وقلت لكم تصنتوا ليا مزيان، هي اننا دابا فاش غادي نخرجوا هذا الشيء وغادي نتموا غاديين باش نديروا الايفازي اللي بغينا، واش غادي يقدنا داك الغسل اللي بقى لينا ديال الثوب، واش غادي يخرج لينا الظهر، واش غادي يخرج لينا الكمام، غادي نوحلوا معاه. اذا خصنا نضربوا ونقيسوا كما تيقول. غادي نشوفوا هاد الكتاف اللي عندنا هنايا شحال عندنا هنا، تقريبا بقات لينا 20. غادي نشوفوا الصدر اللي عندنا هنا اللي هو 26. غادي نشوفوا لي هونش بغض النظر على الطي، حيت لي هونش هي اللي عريضه، ونحاولوا نشوفوا شحال غادي يبقى لنا هذا الشيء. غادي نعاودوا نعبروه هنايا مباشره. مثلا داك الكتاف اللي عندي تما غادي يرجعوا هما هادو اللي عندي هنا، حيت الثوب مسدود هذا هو اللي غيكون ظهر. و ميم طون غادي نشوف لا بواترين واش غادي تخرجني. اذا كنشوف كنضرب حسابي ونشوف داك العدد اللي درت تما، ونزيد عليه 2 سنتيم باش نكون مرتاحه في الخدمه، وندير بوان هنا. كنهبط عاوتاني لي هونش ونعبر داكشي اللي درت تما، ونزيد عليها حتى هي سنتيم ولا 2 وندير بوان هنا، باش هادو هما اللي غنعتمد عليه، وهادو هما اللي عندي الحق فيهم باش غادي ندير ايفازي. اذا ما يمكنليش ندير ايفازي اكثر من هذا. هادشي بعد ما عبرت الطول وشفت الطول المطلوب اللي غادي يكون عندنا اللي هو 1.60 متر. كنتمنى نكون شرحت كما ينبغي وانكم تكونوا فهمتوني، حيت هذه القضيه مهمه جدا جدا. اذا دابا غنمشي على حساب هاد النقط اللي درت، وانا عارفه بان داكشي اللي بقى لي غادي يخرج ليا الظهر كيف ما بغيت. وكالعاده باش ما يجيش داك الجناوح كنتمنى الصوت يكون مزيان. راكم عارفين الكمامه كتغلب. الوغ وكنطلع تقريبا بواحد 5 سنتيم، حيت ماشي ما دايرينش ايفازي بزاف باش ما كيبقاوش داك الجنيحات اللي خارجين في الجناب. وكنسطر هادشي فايتين هضرنا عليه، فايتين قلناه، تيظهر لي راكم عرفتوه فهمتوني شنو بغيت نقول. هادو الجنيبات ديال الجلاي لتحت طلعت ب5 سنتيم ومشيت هنا خرجت ازيرو. مفهوم؟ كنتمنىكم كنتو حدايا باش تجاوبوني. غادي نحطو كنيتات باش ما يفقدنا. شفتو كالعاده صافي البنات. دابا غادي ان شاء الله غادي نبداو نقطعو بعد ما كما قلت لكم تكونوا سيغ سيرتان بانكم داكشي اللي بقى لكم لهيه كافي باش يخرج لكم الظهر. لحقاش اذا مشيتو حتى دخلتو في هاد لابارتي هادي ولو غير سنتيم واحد وما قدكمش العبار اللي عندكم هنايا ديال الصدر هنا، لحقاش انت درتي الايفازي اكثر من القياس، راه غادي يكون قطن خسر وما غاديش يقدكم وغادي تصدقوا في مشكل. اذا على بركه الله غادي نبداو نقطعو.
كتشوفوا فين وصلنا دابا. اذا ان شاء الله نبقاو جايين. فوالا اذا شفتوا هذا علاش داير بهاد الطريقه هادي، لحقاش هاد لابارتي هادي هي اللي غادي تدور على الكول اللي الفوق، وكيعطينا هاد لا فورم هادي اللي هي في او ميم طون كول اوفيسي اللي خارج منه. ماشي بحال داك الكوالات اللي كتشوفوا بعض المرات كيتلصقوا، يعني هذيك طريقه اخرى ماشي انها ضيفوا لي شي حاجه، انما هذا كيجي بلو كلاس و بلو مودرن على الاخر، وكيعطي واحد الرونق ما فيه لا خياطه ولا والو. كتطلع السفيفه كدور عليه نيشان هكا وكيجي خارج منه. هذا شويه صعيب في الفصاله ديالو، انما خصكم غير تركزوا صافي. الوغ تيبقى لنا هنا، بغيتو مثلا الكول يكون في غادي تخليوه، بغيتو يجي دائري شي شويه غادي تخليوه على حسب لو غو ديالكم حدا الموديل اللي بغيت. اذا كما قلنا حنا فصلنا الدورون ديالنا، دابا خصنا نشوفوا هذا الدورون واش غادي يكفينا في داكشي اللي كنت نقول لكم قبيله. نتوما غتشوفوا الطريقه باش غنقلبتو ماشي باش غنخدمو. كيوليو بلاصه الجلايل غتولي هي الفوق والعكس وبالعكس.